أهلا بيكم في حلقة جديدة من عبد العظيم حول العالم. لو أنت بتحب المغامرة وحابب تخرج بره حدود المألوف وحابب تشوف واحدة من عجائب الدنيا السبعة زي ما بتشوفهم في ناشونال جيوغرافيك، حلك عندي. عليكم على الأردن. طبعا من أهم الحاجات اللي هنتكلم عليها وإحنا في زيارتنا الأردن هي بترا. بترا واحدة من أهم الأماكن السياحية اللي موجودة على مستوى العالم. اتصنفت سنة 2007 كواحدة من عجائب الدنيا السبعة. الحقيقة بترا التخطيط ليها محتاج شوية حاجات لازم تكون فاهمهم كويس. ان انت لازم تختار الوقت المناسب من السنة اللي انت تزور فيها بترا، لان هي طبعا في وقت الصيف هي من الاماكن الحر جدا، فاما بتزورها في فصل الخريف او في فصل الربيع. طبعا بترا في زيارتك، لان هي طبعا مكان كبير، مكان في مساحه ممتده، فتجهيزك للزياره دي اللي هي طبعا مناسب ليها يوم واحد، مش محتاجه اكتر من كده. ان انت يكون في تجهيزات معينه انت بتجهزها زي كريم للشمس، وطبعا احذيه تكون مريحه لان انت هتمشي في مسافه طويله، وطبعا بعض التجهيزات الخاصه بقى في لبسك، لان هي طبعا بعد غروب الشمس درجه الحراره بتقل، وطبعا بعض المأكولات الخفيفه والسوائل اللي تكون موجوده معاك علشان تقدر تقضي اليوم هناك بشكل جميل. طبعا انت لو من الناس اللي بتحب الاستجمام، فنصيحتي ليك ان انت تبتدي رحلتك يا اما من 5 الفجر، بحيث ان انت تقضي اليوم في بدايته والدنيا تكون رايقه، وتقضي اليوم في درجات حراره اقل، بحيث ان اليوم بتاعك ينتهي على الساعه 3، او ان انت تبتدي يومك من بعد الظهر، بحيث ان انت تحضر وقت غروب الشمس هناك وتقدر تشوف انعكاسات الشمس على الصخور اللي هي الحقيقه بتعمل تاثيرات رائعه جدا يعني الحقيقه. طبعا رحلتك من العاصمة عمان لبترا بتستغرق حوالي 4 ساعات، وفي أكتر من حل إن أنت تروح بيهم بترا، إن أنت تأجر تاكسي أو إن أنت تاخد الباص من محطة الباصات في عمان لو أنت عاوز تكون في تكلفة أقل. طبعا بالنسبة للتذاكر، التذاكر موجودة هناك في مركز الزوار. التذكرة طبعا بالنسبة للسائحين الأجانب هي تذاكر غالية، إنما بالنسبة للمصريين والعرب هي بنفس سعر الخاص لإخواننا الأردنيين، وهو ما يعادل 25 جنيه مصري. طبعا بترا فيها كلام كتير الحقيقة يتقال، هو مكان زيارة استثنائية الحقيقة في حياة أي حد إن هو يزور المكان ده، لأنه بيقدر يشوف أكتر من حاجة، بيقدر يشوف الصخور اللي منحوت فيها يعني بيوت، وأعتقد أن ذكرت في القرآن الكريم، وبيقدر ياخد صور بشكل جميل سواء بشكل شخصي أو للأماكن اللي موجودة هناك. طبعا في لما بتيجي تاخد التذكرة بيكون في خريطة بتقدر تاخدها. الخريطة دي بتقول لك على الأماكن الخاصة بالمطاعم وتوزيعها جوه المكان، لأن المكان مساحته شاسعة طبعا، وفي نفس الوقت في للناس اللي ما بتقدرش تمشي كتير في يعني بعض العربيات الكاريتات بقى او العربيات اللي هي بتجرها الخيل، تقدر ان هي تتنقل بيك. وفي ناس طبعا بتحب ان هي تتمشى عشان تقف براحتها في اكتر من مكان، سواء تستريح او سواء تصور، فدي ليها متعه ودي ليها متعه، وطبعا كل واحد على حسب قدرته على المشي لمده طويله الحقيقه. طبعا بالنسبة لأثناء زيارتك هناك طبعا هتلاقي في البدو أو الناس اللي بيبيعوا منتجات كتيرة كهدايا تذكارية ومشغولات يدوية وإكسسوارات وبعض الأعمال النسيجية أو السجاد وكده. طبعا في منهم مش ما بيبقاش أصلي يعني، إنما عندك يعني حلول كتيرة في الموضوع ده، وعندك حاجات كتيرة تقدر إن أنت تقتنيها كذكرى لزيارتك للمكان ده. لو انت حبيت ان انت ما تكتفيش بزياره يوم واحد وقررت ان انت تقعد اكتر من يوم هناك، ففي 3 اوتيلات موجودين حوالين بترا.
والاوتيلات دي بيتراوح اسعار الليله فيها من 17 ل 23 يورو. طبعا لو انت قررت ان انت تقعد اكتر من ليله هناك، ففي حاجه يا ريت ما تفوتهاش ابدا، وهي السهره البدويه اللي بتتعمل في المنطقه هناك، ودي بتتعمل على اضواء الشموع والعشاء البدوي طبعا المعروف في الاردن. ودي من الحاجات الجميله اللي انت يعني تحب ان انت تعيشها هناك في حاله ان انت قررت تقعد اكتر من يوم في بترا. شارع ريمبو من الاماكن اللي موجوده في العاصمه عمان. الشارع ده الحقيقه من الشوارع الجميله اللي انا شخصيا يعني حسيت يعني بسعاده كبيره وانا موجود فيها، وهي موجوده عند الدوار الاول في العاصمه عمان. الشارع ده تحس فجأة ان انت بقيت في احد العواصم الاوروبية. مطاعم من كل الاشكال، اماكن مكتبات، اماكن للشوبينج موجودة فيها، وحالة كده من الجو الحلو اللي انت بتعيشه بالليل، سواء بتقعد مع اصدقائك او بتقابل ناس او بتتمشى وتستمتع بمزيكا، بتستمتع بحاجات بتشتريها. فشارع ريمبو من الحاجات المهمة اللي انا الحقيقة برشحها في العاصمة الأردنية عمان. البحر الميت طبعا واحدة من الوجهات المهمة عالميا في الأردن، وهي قريبة نسبيا من العاصمة عمان، مش بعيدة، انما الحقيقه فيها يعني حاجات كتيره لطيفه. فكره البحر الميت هو ليه خصوصيه طبعا كبيره، ان هو يعني اقل من سطح البحر بحوالي 377 متر، وطبعا نسبه الملوحه فيه هي الاعلى عالميا. فطبعا لو انت بتعوم، وحتى لو ما بتعرفش تعوم، جسمك هيطفو على سطح البحر الميت. طبعا الطينه اللي موجوده طبعا بتستخدم في الاستشفاء، عشان كده من احد الوجهات بالنسبه للسياحه العلاجيه عالميا هو البحر الميت. طبعا في حوالين البحر الميت في ريزورتس كتيره تقدر تستمتع بيها، انما الاقامه فيه هو نفسه اعتقد ان هي حاجه جميله جدا يعني. المدينه الرومانيه من الاماكن الجميله اللي لازم تزورها وانت في عمان. المدينه الرومانيه تقدر ان انت من خلال الباصات تقدر توصل لها بسهوله. طبعا الشكل المعماري والساحه اللي موجوده طبعا يعني جميله بالنسبه للتصوير، وجميله بالنسبه للتنزه فيها المسرح، فيها شكل الأحجار نفسها طبعا فيها مزيج ما بين الحضارة الرومانية والحضارة الإغريقية والحضارة الإسلامية. طبعا من المدن الجميلة في الأردن هي مدينة جرش. مدينة جرش هي ليها خصوصية جغرافية يعني مميزة جدا الحقيقة، وفي نفس الوقت هي مشهورة عالميا بالمهرجانات والمؤتمرات اللي بيتم فيها، وبنصح بزيارتها طبعا لأي حد بيزور الأردن. طبعا لو انت من محبي ناشونال جيوغرافيك يبقى هتخرج بره الفرجة على التلفزيون وتروح تشوف حالة جميلة لايف في الأردن الحقيقة. محمية السلاحف في وادي الجنز طبعا في موسم كل سنة من شهر يوليو لشهر أكتوبر. السلاحف الخضراء بتحط البيض بتاعها على الشاطئ، وبيظهر آلاف السلاحف الجميلة في الوقت ده. فطبعا حاجة من الحاجات الجميلة اللي ممكن تشوفها بشكل مباشر الحقيقة في الأردن. هنتكلم دلوقتي عن الأكل في الأردن. الأكل دايما من المحطات المهمة في وصف أي بلد، إنما في الأردن الحقيقة الأصالة حاضرة جدا في الأكل. لما نتكلم عن الأكل في الأردن لازم نتكلم عن منسف، الأكلة الرئيسية على كل الموائد الأردنية في معظم المناسبات سواء السعيدة منها أو غير السعيدة يعني. الكنافة النابلسية اللي هي الكنافة بالجبنة الجميلة، طبعا ده طبق رئيسي كل يوم، كل الأردنيين بيحرصوا عليه كل يوم من كل المحلات المنتشرة في الأردن. طبعا المطاعم في الأردن من الحاجات اللي فيها تنوع كبير، الكافيهات، المطاعم المختلفة طبعا الشرقية منها والمطاعم الغربية، والأكل نفسه الأردني الأصيل موجود في مطاعم كتيرة. وطبعا من المطاعم الجميلة اللي بحبها هناك مطعم القدس، طبعا من المطاعم المشهورة هناك. بالنسبة للحلويات بقى الأردنية ففيها كلام مهم الحقيقة.
مفيش حد بيروح هناك إلا ولازم يفوت على زلاطيمو للحلويات ونفيسة، الوجهة الرئيسية للهدايا اللي الناس بتاخدها لأهلهم وهم راجعين من الأردن. المحلات عارفين إن معظم الأجانب أو السياح بيجوا ياخدوا منهم، فعشان كده دايما حتى على مستوى التغليف بتاع الحاجة عارفين إن الحاجة دي بتكون مسافرة، فمتعودين على كده دايما، ودي من الحاجات الجميلة اللي ما حدش فوتها هناك الحقيقة. طبعا الشعب الأردني شعب كريم وشعب أصيل، والحقيقة أنا شخصيا حصل معايا موقف يعني ما يتكررش أعتقد يعني إلا في بلد كريم زي الأردن. إن أول مرة زرت الأردن في أول يوم لما حد من أصدقائي عرف إن أنا في الأردن رشح لي مطعم، قال لي لازم تروح تاكل في المطعم ده وتجربه. المطعم ده اسمه بيت شقير. المطعم ده أنا رحت والحقيقة بدون ما أعرف المواعيد اكتشفت إن هم كانوا تقريبا خلصوا مواعيد العمل الرسمية وخلاص المطعم بالبلدي كده بيشطب يعني. فلما رحت ويعني عرفتهم بنفسي ان انا يعني مصري ولسه اول يوم وان حد رشح لي المكان، ففوجئت ان صاحب المطعم امر الاستاف بتاعه ان هم كلهم يرجعوا تاني وان هم يجهزوا عشاء واللي انا طلبته. والحقيقه قعدنا واتكلمنا، وفي اخر العشاء اصر ان انا ما ادفعش حاجه يعني كنوع من انواع التكريم، ودي طبعا حاجه ما تحصلش الا من شعب اصيل الحقيقه. فده حاجه من المواقف الجميله اللي حصلت لي في الاردن طبعا، وده مش غريب على الاردن، زي ما تربينا وزي ما سمعنا وزي ما الحقيقه كده ان الشعب الاردني شعب مضياف وشعب بيرحب بضيوفه بشكل جميل الحقيقه. طبعا من المكونات الرئيسيه في المطعم الاردني الفلافل والتبولة والمناقيش والحمص، طبعا دول بتلاقيهم في أي مائدة بتحضرها بتكون موجودة عليها. والفتوش طبعا ده من الحاجات الجميلة الحقيقة اللي هي يعني بتدي نكهة جميلة للأكل يعني بتزيدك سعادة أصلا بالإضافة للأكل الأردني الجميل يعني. طبعا وانت راجع من الأردن ما تنساش تجيب لأصدقائك ولأهلك شوية حاجات لطيفة يتبسطوا بيها جدا من الأردن، زي القهوة والنعناع والزعتر وزيت الزيتون والمحمصات المميزة جدا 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 في الأردن. طبعا يعني في النهاية في شوية ملاحظات عامة مهمة لازم أقولها طبعا لأي حد ناوي يزور الأردن، إن أنت في خلال فترة إقامتك في الأردن لمدة أسبوع مثلا أو 10 أيام، أعتقد إن المبلغ اللي هتكون محتاجه برضو زي ما اتكلمنا بعد تذاكر الطيران والإقامة المفروض إن هو ما يقلش عن $500. طبعا من الخبرات اللطيفة اللي موجودة هناك هي الحياة البدوية، ان انت لو يعني اتعرضت لبعض المواقف او في بعض الزيارات او في رحلات السفاري هتستمتع بكرم البدو وترحبهم. طبعا القهوة من الحاجات اللي ليها طقوس مهمة جدا في الأردن، ان هي لازم بتتقدم بالإيد اليمين وانت بتستلمها بالإيد اليمين، ولازم ظهرك طبعا يكون مستقيم لأن جلسة القهوة دي ليها طقوس يعني مهمة جدا هناك الحقيقة. طبعا لو حصل وان انت يعني تهت في الأردن في أي حتة فما تقلقش، انت ليك واجب ضيافة لمدة 3 أيام ما حدش هيسألك فيهم عن حاجة وهيحسنوا استقبالك والترحاب بيك الحقيقة، وده برضو من الشخصية الأردنية الأصيلة. طبعا بالنسبة لي يعني أحد المظاهر المميزة للحياة في الأردن هي الكحل الأردني، والكحل الأردني الحقيقة هو مش مقتصر على الستات بس، لا الرجالة كمان بيستخدموه. طبعا التراث الأردني بالنسبة للزي، بالنسبة للفولكلور الشعبي في الرقصات في الأغاني، طبعا من الحاجات اللي هي المميزة للشعب الأردني، وحاجة طبعا لو يعني جات لك فرصة برضو ان انت تحضر احد الافراح الأردنية او احد المناسبات الشعبية او احد الاعياد هناك، اعتقد هتكون حاجة من الحاجات اللي هتكون في ذهنك طول الوقت الحقيقة.
خليني اقول حاجه عن الاردن، ويعني واتمنى ان ربنا يديم عليهم نعمه ويحفظهم. الاردن طبعا من اكثر البلاد في الشرق الاوسط استقرارا، وهي الحقيقه بحكم طبيعتها وموقعها الجغرافي هي يعني ما تستغربش لما تلاقي جنسيات كتيره حواليك، سواء اللبناني سواء السوري سواء العراقي، طبعا بالاضافه للاردنيين من اصول فلسطينيه، وده طبعا من مراحل زمنيه قديمه ومش غريب على الاردن الحقيقه، هو استضافه كل العرب على ارضه والترحاب بيهم ومعاملتهم افضل معامله يعني. طبعا بالنسبه ل يعني احد قواعد السفر، ودي طبعا بالنسبه لكل دول العالم، هو مراعاه التوقيت اللي هتسافر فيه من ناحيه المناخ. طبعا الصيف في الاردن النهار بتاعه حر، انما بعد غروب الشمس درجات الحراره بتقل كتير. وطبعا الأردن يعني في الشتاء نقدر نقول البرد قارس هناك، والثلج ممكن يغطي مساحات كبيرة من الأردن لأيام وأيام، فده من الحاجات اللي طبعا لازم تكون متاخدة في الاعتبار. في نقطة مهمة، الأردن من أكبر الوجهات على مستوى العالم بالنسبة للسياحة العلاجية، ودي حاجة طبعا مشهورة بيها، سواء العلاج المعروف بالنسبة لنا أو العلاج من خلال الأعشاب والمحميات اللي موجودة هناك والبحر الميت. طبعا الأسواق هناك بطبيعتها مش هتحس إنها غريبة عن الأسواق بتاعتنا اللي موجودة في المناطق الجميلة، سواء القاهرة القديمة أو اسكندرية. طبعا هتلاقي فيها كل حاجة زي ما انت حابب يعني، سواء بالنسبة للأعشاب أو التوابل أو مستحضرات التجميل أو الإكسسوارات، فهتلاقي فيها تنوع كبير ومش هتحس ان انت اصلا غريب عن المنطقة، بل على العكس هتلاقي فيه يعني ألفة كبيرة ما بينك وما بين المكان. طبعا الأردن لمعلوماتنا يعني طبعا هو من أعلى الدول في المنطقة من حيث جودة التعليم ومن حيث الجامعات ومن حيث الأبحاث العلمية، طبعا دولة يعني متقدمة في المجال دوت الحقيقة. طبعا الأردن، المباني في الأردن ليها طابع مميز جدا، ان انت في نظام كامل من ناحية الشكل المعماري، اشكال الحجارة حتى المستخدمة في المباني من الحجر اللي بيدي يعني جمال وتراث للمكان. فبالنسبة للعمارة في الأردن فيها يعني أشكال مميزة كتيرة. طبعا الجبال والمرتفعات اللي موجودة سهل إن أنت تبقى في سهل منخفض أو على قمة جبل مرتفع، أو تشوف البيوت على الجبال مبنية، فده طبعا في الحقيقة من الناحية البصرية طبعا في حاجات يعني مميزة جدا موجودة في الأردن وفي المدن المحيطة بيها الحقيقة. استنوني الأسبوع الجاي مع بلد جديدة وحلقة جديدة من عبد العظيم حول العالم. شكرا جزيلا.